السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة امرأة جزائرية عصرية. إن شاء الله تكونوا كامل بخير. أكيد من خلال المكونات هادو راح تعرفوا الطبق اللي راح نشاركه معكم. نعم، طبق البوزلوف بالبصل والطوماطيش والحميصة. أنا كنت قطعت الطماطم قطع صغيرة، شرائح تاع بصل قطعته رقيق، حميصة، ملعقة كبيرة طماطم مصبرة، ملح، فلفل كحل، كمون، راس الحانوت. أنا البوزلوف تاعي هنا راه طايب تماما، لازم نخليه مع الاخر كامل ونرميه في الطنجرة. يلا مع بعض نشوفوا الطريقة. نشعل على الطنجرة تاعي، حطيت كمية تاع الزيت، نحطو البصل، نخليه يتقلى شوية. نحط عليه كامل هذوك التوابل، راه دبال شوية البصل، نرمي طوماطيش، نزيد هذيك المغرف تاع الطوماطيش المصبره، نخلطوهم مليح. نمرقو بماء سخون، هنا نزيد نرمي الحميصه. انا هنا الحميصه تاعي ماهيش طايبه، نخلي الحميصه طيب. بعد نولي نرجعو. الحميصه تاعي راهي طابت، دخلها طياب مع البصل والطوماطيش. نرمي البوزلوف، انا البوزلوف هنا راه طايب مليح بالملح والفلفل الكحل والثوم والرند، على هذيك حطيته في الاخير. نتلاقاو في طبق التقديم. البوزلوف راهو طاب، الريحة راهي ما شاء الله. البوزلوف بالبصل والطوماطيش والحميصه راهو واجد معانا. صدقوني البنه رائعة ما شاء الله، ما عليكم غير تجربوه. سلام.